كيفية وقوف السعال خلال 5 دقائق. السعال الدائم مؤلم ومجهد، ويمكن أن يكون سببه أي شيء، بداية من جفاف الحلق إلى سيولة الجيوب الأنفية أو الربو. يمكن مفتاح السر يكون في التغلب على السعال بسرعة في اختيار الحل الأمثل لنوع السعال. يجب أولا الترطيب، تناول السوائل، وهي الحفاظ على ترطيب هو خط الدفاع الأول أمام السعال تماما مثل جميع الأمراض. إذا كان سبب السعال هو جفاف الحلق، فإن الحصول على القليل من الترطيب هو كل ما تحتاجه. حتى وإن كان سبب السعال شيئا آخرا، فإن شرب الكثير من السوائل ليس